Assalamu alaikum. Donc la partie intérieure نتاع Citroën C3 الشعبية. Donc نوريكم المفتاح قبل كل شيء. Donc بطبيعة الأمر في الستاندار تاع Citroën عندي لهنا بطبيعة الأمر يتحل هكا. حاجة أخرى فيه لي فونكسيون. عندي فونكسيون فيروياج ديفيروياج وعندي الفولو مي هوم. معناها شوفوا هنا كيفاش الأضواء شعلوا. بطبيعة الأمر نجم نطفيهم وهذاك يساعدني كي نبدا في جراج ولا في سوسول ولا حاجة. سينو باش نجم نحل دونك نعمل فيرمتور نعمل ديفيروياج ونحل فوالا. دونك كوفر في لي كاباسيتي تقريبا كيف خواتها في الموين 300 لتر. حاجه باهيه فيه اللي هو كاري. والحاجه الاخرى معناها باش نشوفوا هنا اون تيرم دو فينيسيون عندي هنا كله لي ريفوتو ببلاستيك اللي كي نحط الفريج ولا حاجه معناها ما نتاثرش. نشوف اللي احنا ديما في لي ميم ستاندار. هوني نرى دي ديتاي اللي هو مش مغلف نورمالمون هنا سورتو على البارتي هذيا حقه او موان راهو مغلف. هنا راهو دي سين نتاع سودور هنا والحرف معناها ماهوش ني با تري بيان فيني معناها غيرمون. هنا نراو اللي هما غلفوا لا بارتي هنا ومن بعد نحكي لكم على المربعات هذوما. دونك عندي بلاصه منين باش نسكر. هنا نشوف اللي عندي دي غوم من هوني ومن هوني انتي فيبراسيون كي يجيو مع هذيا مع البلانش. وعندي بطبيعه الامر هنا كيف كيف انتي فيبراسيون من هوني ومن غاديكا. هنا الحاجه الباهيه فيه اللي هو بالنسبه للسياره الشعبيه نحكي هنا على السياره الشعبيه راه اللي هو نلقاو فيه البانكيت الي فراكسيونابل ان تيير دو تيير هاكم تشوفوا ديريكتومون. والحاجه اللي نلاحظوها هنا اللي هو ماهوش ما ينجمش يكون بلانشي بلا ماهوش عاملين ان نيفو اللي يبدل فيه البلانش هذه ما تنجمش تطلع باش يولي معناها غيرمون ان بلانشي بلا. دونك شنراو تويكا اللي هو مغلف بالكدا. عندي هنا ان كروشي باش نعلق فيه مثلا ساك ولا حاجه. هنا من الشيره الاخرى هنايا عندي ان اكليراج نشوفوه هنا الاكليراج نتاعنا. وعندي هوني اون بلانش اللي هي تاك. وهنا ماهيش مغلفه من اللوطه مغلفه من الفوق لكن اللوطه لا لكن كوميم الي سوليد. عندي هنا اون سانكيام جونت كيف خواتها بالضبط دون لو ميم ستاندار. عندنا الكيت هنا نتاع فيه الكريك وفيه المفتاح وفيه نتاع الروموركاج وكل. دونك هنا ونشوفوا كيفاش ما عندنا حتى تراس نتاع سودور. دونك صافا كوميم عاملين في الاخر بكل هنا اون بارتي اللي هي مولور اللي باش يكون اون ايكيليبر مش يلات الزوز. دونك هنا دونك هنا دونك كيما قلت شوفوا جلوبالمون شنو باش نمشيو تويكا نشوفوا في الجنب باش نشوفوا ديريكتومون لا بارتي انتيريور. هنا لو كونتر بورت كله بلاستيك تسمعوا فيه شنو هو النوعيه. دونك كيف هنا كيف هنا وكل المربعات هم باقي يتبعوا فينا من الكوفر حتى لهنا. نشوفوا هنا المربعات زاده حتى في البوانيي. دونك ستيل عامله روحها ستيل الكهرباء. دونك هنا الحاجه الباهيه اللي يزون اكسبلواتي الكونتر بورت. نشوفوا الاو بارلور من شيره ونشوفوا هنا عندي بقعه وين نحط ورقه ولا ورقه هكاك ورقه تتويهم باش تحطهم. والحاجه الباهيه اخرى زاده اللي جاي شويه داخلاني اللي هنا اوني سور دو طون. هنا لو طون نشوفوه من بعد الداخل. هنا عندي داخلاني نتاع الكونتر بورت. هنا ليسباس دو رونجمون اللي هو لونه ماهوش اكحل. هذه حاجه مش خايبه. باهي باش نمشي انا تويكا نطلع من الشيره الاخرى ونشوفوا شنو يعطينا الداخلاني كي واحد يقعد في وسطه. هنا لو ريغلاج نتاع الكرسي فوالا نشوفوا هنا ليسباس. دونك انا قاعد نطلعوا شويه هكا ونقعد. دونك هاكم تشوفوا هذه حاجه حكيناها حتى في 208 الجديده. هنا لاسيز كوميم عندي اون اسيز مش خايبه. هنا الحاجه الباهيه بالحق انه الكاليتي نتاع الموس باهيه. انك كي تقعد تحس بالحق بان كونفور معين كي هنا تشوف وانت قاعد على الموس ماهيش كيما اللي شفناها معناها هنا ما بين بيجو وما بين سيتروين. راه الفرق حتى في الموس نتاع اللي هي معناها حاجه تميزت بها سيتروين في الرياليزاسيون الاخرانيين. احنا حكينا عليها هذايا في السي 5 كروس تشوفوا لي سي نتاعها وكل شيء. باهي حاجه اخرى نشوف هنا اللي انا كي قاعد قداش علو راسي.
بارابور هاك لاسيز قاعد هنا نشوفوا هنا لي دو ادولت وان انفون هنا ينجم يقعد. حاجه اخرى اللي هنا ما عنديش لي بوانيي دو مانتيان دونك عاملين ديكروشي جوست باش تشد معناها جوست تعلق حاجه ولا ما ثماش مثلا تحب انت في لونغ ديستانس تشد ولا حاجه ثم عباد خاطر يحبوا الحكايه هذيا. سينو عندي هنا او سونتر ثم ان بورت غوبلي و ان بتي رونجمون نجم نحط فيه التليفون واللي هذه حاجه باهيه اللي نجموا الزوز يستعملوه. شوفوا هنا حاجه اللي لي غاي ظاهرين هنا اما يسون ريفوتو ببلاستيك في الحرف هنا باهي. دونك سينون لو بلاستيك الكل الي ريفوتو هنا راهو كيفاش الي ريفوتو معناها في التنظيف وكل شيء سهله برشا وباهيه. نقدموا قدام نشوفوا بقيه لي ديتاي سورتو خاطر مختلفه الاختلاف هو القدام. اتو سويت دونك نمشيو نشوفوا لا بارتي القدام نشوفوا اللي المربعات كما قلت ديما يتبعوا فينا ان فيت لا فورم كاري موجوده هنا وهنا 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 دونك هذا جاو سيتروين. سي ليدونتيتي ان فيت ستيليستيك نتاعهم اللي حبوا نلقاوها في الكل. دونك هنا اش نلقى اللي استعمال بارابور للتيلاني زدنا البيتون نتاع البلاستيك وهوني الكاليتي تاع البلاستيك ما تحسنتش اما التكستور نتاعها تبدلت مش كيما البلاستيك هذا كان البلاستيك هذا هنا اون ديري كانه فيه ان دامي صغير ولا حاجه هكا. الكونتربورت زاد اكبر برشا ولا ينجم يهز دبوزه ايتر ونص. وعندي حاجه باش نحكيو عليها توا في البارتي اللي ماشيه الاخرى اللي هو الريغلاج مانويل نتاع لي روتروفيزور. وبطبيعه الامر نجم زاد نوري حاجه اخرى هنا اللي ليرباج باساجي راهو ديكونيكتابل معناها كي تبدا ما بهذاك حد نجم tu le déconnectes لا قدر الله في حاله اكسيدون ولا حاجه. بيان سور الكرسي هنايا ني با ريغلابل اون اوتور دونك فيه كان دوسيي ويقدم ويوخر. وعندي حاجه اخرى نجم نشوفها اللي عندي بواتاغون. البواتاغون هنا فيها ان بتي رونجمون اللي هو نحط فيه مثلا اوراق الكهرباء ولا حاجات مفاتح نجم نخبي فيهم كل شيء. وعندي لو رونجمون الي بروفون معناها هنا انظر دخلت يدي قداش معناها نجم ورقه A4 نحطها دوسي مثلا نجم نحطه ونسكر عليها وتويك باش نشوفوا لا بارتي من الشيره الاخرى كوندكتور. باش نمشيو للبارتي من شيره الكوندكتور السائق الشهير. دونك هنا نراو بارابول البارتي اللي مغاديك عندنا جوست انه ولاو عندي دو كوموند تاع فيتر الكتريك كما قلت قبيله لي ريتروفيزور ا ريغلاج مانويل دونك يمين ويسار تريقلهم على كيفك. هنا الحاجه الاخرى اللي راها انه لو سييج كوندكتور ماهوش ريغلابل اون اوتور نورمال ما نعرفش باهي طبعا سيارة شعبية قالوا لي دونك ما عرفتش عليهم كاش يخموا. سينون في الوسط باش نوري في الوسط باش بعديك نجموا نكملوا البقية. دونك هنا عندي كما قلت التالي ثم بلاصة نتاع غوبلي بورت غوبلي وبلاصة وين نجم نحط تليفون. في الوسط نجم نحط صرف ولا حاجة. سينون في البارتي هنا عندي امبلاسمون طويل اللي فيه نجم دو بورت غوبلي وعندي بقى نحط تليفون. عندي يو اس بي شوفوا هنا وعندي بريز 12 فولت. وخلينا نطلعوا باش نوريكم توا بقيه الامور. باهي هيا سيدي هنا الساعه ديجا عندنا ريغلاج سيت دي فار كيما نعرفوها في 1 2 3 4 وكل. سينو كي نغزر جلوبالمون هنايا شنو نلقى. باهي دونك هنا نشوف الفولون تاعي اللي هو في نفس لي ستاندار كيما الكل معناها الكراب تاع سيتروين سي 3 اون بارتيكولير. هنا عندي لي كوموند هنا تاع التليفون دونك ثما لو بلوتوث هنا الليست وكل. هنا عندي بلوز او موان تاع الفوليوم. وهنا بطبيعة الأمر عندي كوموند فوكال. عندي بالنسبة للوسطاني باش نوريكم باش نحطو كونتاكت باش نشوفوا شنو عندنا ديسپونيبل كوم ايكيبمون. هنا نشوف الاختلاف هنا نتاع الكهرباء نتاعنا بارابور للفيرسيونات الاخرين اللي في العاده مستانسين بالسي 3 فيها لي كونتور يسون موجودين هنا نتاع ليسونس ولا هنا بلوتو تاع ليسونس الجوج تاع ليسونس والمانومتر تاع الماء موجودين هنا نشوفوا اللي لافيشاج ديجيتال هو يبرون اون شارج الحكايه. هنا نشوف اللي عندي ان اورديناتور دو بور بيان سور الاورديناتور دو بور اللي كوموندي هنا باش نبدل نشوف غاديكا هاكا نشوفوا لا كونسوماسيون نشوف كيفاش قاعد يتبدل فوالا ترافيغ البوطون هذاك.
سينون عندي زاده اون اوتر كوموند اللي هي هنا باش نخدم جوست الكهرباء تشوفوا. نعاود مره اخرى هاك الحاجات كلهم يتراوى. معناها نعاود مره اخرى شوف ABS بريسيون دي بنو. وباش هكاك هنا زاد على الكليراج هنا ريترو كليراج نجم نقوي وننقص بالبوطون اللي هو هنا هون بلوز او موا هنا. باش نمشي توا للبارتي سونترال. لا بارتي سونترال راه اللي عندي ان بوست مينيماليست لكن فيه كل شيء. دونك عوضوا الاكران تاكتيل اللي يصور هنا عوضوا بالبوست هذا. فيه بطبيعه الامر البلوتوث كما قلت بالنسبه للتليفون. وعندي حاجه اخرى هنا كان ندخل في المنيو نرى اللي عندي دي كوموند مختلفين. نجم نشوف هنا نجم نشوف حتى حكايه الاورديناتور دو بور نجم نشوفه هنا معناها ريالمون نعمل اوكي جورنال دي زاليرت اورديناتور كذا جورنال. معناها عندي هنا ان دياغنوستيك كومبلي معناها كي نحب نشوف ماهوش خايب معناها بوست ريالمون كي نجي نخمم. بعد هنا بالنسبه للي ريغلاج بالطبيعه هنا بيرسوناليزاسيون هاكا كامل فيه توت لا بانوبلي نتاع الحاجات اللي يهمونا. دونك شوفوا هنا باند بطبيعة الأمر تدخل هنا إلي أو كومبلي. نشوفوا هنا راديو ميديا بلوس تليفوني بلوس هنا تو سكي اورديناتور دو بور هنا البلوتوث وهنا لي ريغلاج نتاع الوقت ونتاع اللونغ ونتاع لي دوني اللي نتاع معناها هاكا مكتوب بيرسوناليزاسيون كونفيغوراسيون. نراو حاجه اخرى هنا اللي هذه لي كومون زاد في لي فيرسيون اللي فيهم ليكران فيها هنا فيروياج سنتراليزي وهنا الوارنينغ. عندك حاجه اخرى هنا نشوف اللي لا كليماتيزاسيون تعدات مانويل هنا اصلا هنا ثم رونجمون في وقت تبدا ثم برشا عباد ما عجبتهمش فاست انه ليكران يكون فيه لي كوموند نتاع الكليماتيزاسيون. هاو الحل عند سيتروين تتعدل المود اللي هو مانويل. Donc, les commandes de climatisation ils sont séparés du système multimédia معناها. وعندي USB فيه وعندي كل شيء معناها ماناش معناها ريالمون ماهوش خايب. بتاتر ثم عباد اللي ما عجبتهمش حكايه انه هذا ولا كله ديجيتال وتنحاو لي زيغوي بون كل واحد كيفاش يراه معناها ريالمون. حاجه باش تشوفوا بالنسبه لفوق اش عندنا. دونك نشوف هنا عندي ميروار دو كورتوازي بالنسبه للكوندكتور ماهيش اكليري. ليكليراج هنا il est temporisé اما جوست ما عنديش دي لامب دو ليكتور اليمين واليسار اللي اصلا هنا يجعلوا هنا اصلا ثم نتاع السانتور دو سيكوريتي جوست عندك لو بيب سونور يقول لك راهو ما ثماش سانتور محطوطه. كيف هنا عندي ميروار دو كورتوازي بالنسبه للباساجي زاده. ونشوفوا جلوبالمون الدنيا كلها هنا. وسورتو الحاجه بتتر الباهيه بالنسبه للفيرسيون هذيا هو استعمال البيتون والتكستور نتاعو اللي هي ماهيش كيما البلاستيك الاخر الكل واللي هو سايجاي الداخلاني معناها يعطيه جو هكا باش ما تحسش روحك اللي انت كاينك ماخذ كهرباء معناها وكهو معناها جلوبالمون معناها. هذا بالنسبه للانتيريور نتاعنا في السبيسيفيسيتي نتاع الموديل اللي هو في السياره الشعبيه. بطبيعه الامر نوفيو مع لو ريغلاج اون اوتور اي اون بروفوندور نتاع سي الفولون. دونك فيها الحاجه هذي ونمشيو تويكا نعملو ليسي سو روت باش هكاكا نفهمو الموتور 68 جيفو شنو احوالو. ا تو سويت.